السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمود، وهنتكلم النهاردة عن كيفية استلام الأصل على برنامج السيب. هنختار تي كود ميجو، وبعد كده هنختار جودز ريسيد، وهندخل رقم أمر الشراء. هنراجع الكمية والمخزن، وبعد كده هنعمل حفظ لعملية الاستلام. وهنجرب مع بعض كيفية استلام الأصل باستخدام تي كود ميجو. انتر. ظهر لنا شاشة الاستلام. هنختار 101 جي ار جودز ريسيد، وبعد كده نختار نسجل أمر توريد. نضغط انتر. ظهر لنا بيانات الأصل. هنسجل إذن استلام المورد. هيدر التكست هنسجل إذن الإضافة الخاص بالموقع اللي تم فيه الاستلام. وبعد كده ايتم اوكي نختارها، ونضغط سيف. تم استلام الأصل. وبكده نكون اتعلمنا كيفية استلام الأصل على برنامج الساب باستخدام تي كود ميجو. وشكرا لكم.